السلام عليكم. سالم الجلاوي ما شاء الله تبرق من شمال، لا اله الا الله، من شمال حاليا بغرناطة، وفوقنا واصل الغيم طايفنا صاعد وجاية من شمال. هذا اداء خاص سالم الجلاوي غرناطة 20 رمضان الساعة 11. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الرحمن، قام الترش الدائرة السابع أداء خاص لأخوي سالم الجلاوي. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صيبا نافعا. 10 الأواخر ما شاء الله تبارك الله الدائرة السابع. هذه بيوت الجديدة. سالم الجلاوي تغير الهواء، كان كوس مساع صورنا لكم. الحين دار شمال زيادة شوية ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه غرناطة الحين ما شاء الله. لا خاص سالم الجلاوي 20 رمضان 11/4 ما شاء الله تبارك الرحمن. لا اله الا الله. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. اللهم صيب النافع، اللهم صيب النافع، اللهم صيب النافع. الله كريم، الله كريم. مطرنا بفضل ربي ورحمته، شمال غرب الصليبيخات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صيب النافع. حاليا الفرانية اهداء خاص لاخونا سالم الجلاوي ابو مساعد. ما شاء الله تبارك الرحمن، علبت علينا على طريق الملك فهد باتجاه صباح الأحد. اللهم صيب النافع، اللهم صيب النافع. أداء خاص لأخوي سالم الجلاوي. اللهم صيب النافع، اللهم صيب النافع. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صيب النافع. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله تبارك الرحمن. ربلاك لكم الله تبارك الرحمن. خير النافع ان شاء الله. اللهم بارك كل المسلمين وسلم وبارك كل المسلمين وارزقنا ليلة الرجع. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا يا حي يا قيوم. ما شاء الله. هذا مطرنا في هدية. هذا ما شاء الله مطار حاليا من الفنطاس، مطار شبه غزيرة. لا اله الا الله تبارك الله.
اليوم 11/4/20 رمضان ليلة 21 تبارك الله. الساعة الحين 11:40. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما شاء الله. صلى الله الرحمة لأمواتنا وأموات المسلمين ونشفي مرضانا ومرضى المسلمين. لا إله إلا الله. الشارع شوف الناس قاعدة توقف. سبحان الله. تبارك الله. اللهم صيب النافع. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا. لا خاص وفيصل الجلال. هذه صباح الاحمد عليه السلام. والله هوا ومطر ما شاء الله تبارك الرحمن. الشارع قدامي مسكر.